في الشباب. اذا فتشبيب الجسم هو التناول الطبيعي 100% طبيعي 100% فوائد صفر بقايا. باش نتكلموا على واحد النقطه مهمه بزاف استاذ. كاين كثير من الناس اللي كنشوفوا ان السمنه هي آفة، والسمنه هي اللي كتدير بزاف ديال الامراض، فبزاف الناس كيبغيو ياخذوا وصفات طبيعيه اللي كتنقص من الوزن ديالهم. كذلك شنو اليوم الهدايا ديالك خاصه النساء اللي كيبغيو انهم ينقصوا الوزن باش هكا كيحميو الركيبات ديالهم، كنحميو كذلك القلب ديالنا، كنحميو الذات ديالنا ككل؟ شنو هي الوصفه اللي تقدر تهديهم؟ شوف في نظركم مشكله السمنه 5 زوايا. نعم. اولا الحموضه في الجسم، وافضل ما كاين في طرد حموضه الجسم 3 المواد محوريه. نعم. الماء المغلى ما فيه لا بروتينات لا دهنيات. اييه. ملي تنغليوه تنطلعوا له لا بازيسيتي ديالو. فقدره على ذوبان الدهون خارقه جدا. عندي ناس اللي من بعد 3 سيمان حيدوا كريشه. نعم. ولكن غلاو الماء المغلى يتشرب سخونه ولا حتى تشربوه دافي ما داك 40 45 درجه. دافي ولا حتى يبرد غير يكون مغلى؟ لا يكون يتغلى بحال نطيبوا الشاي. نعم. ونشربوه دافي. حيت انا سمعت يعني كاينين الناس اللي كياخذوه على الريق الصباح، ولكن ماشي سخون بزاف، يعني السخونيه اللي غيتحملها ينقص من الوزن كيحيد 40 درجه 45 درجه لا باس. ولكن على الريق ممنوع. استاذ اسمح لي على الريق ممنوع تضعف القلب والعينين. نعم. تنقولوها وكاين الناس ما تنتبهوش لهذه الملاحظه. هو كياخذوا على الريق علاش؟ اولا من يلا الانسان كينوض باش قبل ما كيفطر كياخذ الماء اللي كيكون دافي اولا المغلى، على اساس انه كيحبس الواحد الشهيه واحد شويه. كيف كنقولوا حنا كنبلوكيو المعده ديالنا، لان سواء خديتي غير الماء غير العادي يعني ماشي تدافي فريمون 2 الكيسان اولا 3 ولا حتى 4 الكيسان كيبلوكي لك، ما كيخليكش انك تفطر اولا تزيد. هذه ربما هي الغايه. ولكن الوقت خطا. نعم. الوقت خطا. أن ناخذها قبل الغداء بواحد الساعه باش ما ناكلش بزاف. نعم. او ناخذها مع العصر من بعد العصر، او ناخذها من نجي نعس. في الصباح لا؟ على الريق لا. على الريق ممنوع. نعم. الا مع العسل. فوالا. دونك ما نديروش اخطاء. الناس جاو عندي ضعف لهم العينين، كاين اللي خداه 3 سنين، كاين اللي خداه اكثر من 3 سنين 5 سنين 6 سنين، ضعف له العينين ضعف له القلب. حتى التركيز تيضعف ديال الدماغ، دونك التركيز تيضعف. اذا شو كله اخطاء. ونبهنا كثير، ولكن الناس مع الاسف احيانا كيداولوا الكلام بلا تركيز. اذا واحد لازم نبقاو في هذه النقطه عفاك ديال الماء اللي كيكون مغلى. كاين بزاف الناس اللي كياخذوا الماء مغلى بوحديته يعني على الريق، كاين اللي كياخذوا مع الخلد التفاح على الريق، كاين اللي كياخذوا مع عصير الحامض على الريق، كاين اللي كياخذوا مع سكنجبير على الريق. هادو واش كلهم فعلا كيمشيو اننا تيضعفوا كذا وكذا، او لا فقط ملي كناخذوا الماء المغلى بوحديته هو المشكل؟ نعم. اما ملي تاخذوا مع الحامض او سكينجبير او مع خل التفاح. نعم. فهو تينزل المواد اللي كاينه في الجسم اللي الجسم ممكن باغي يتقوى بها شويه. نعم. اول شيء حنا محتاجينه في الصباح الباكر هو الامتصاص، هو التقويه. اش من تقويه عطيناه. نعم. ثانيا حنا ملي تناخذوه مثلا على الريق بغينا نستافدوا، جسم تيقلب على ما ياكل 70% ديال الفوائد ديال الماده اللي تناكلوا في الصباح الباكر تنستافدوا منها حتى 70%. اش من فائده غنستافدوا بالماء؟ غادي نقيو حنا التنقي عندنا من بعد العصر حنا. نعم. القاعده هو من بعد العصر. امعاء ما باغيش تخدم داير الاضراب، قلت لك انا بغيت نرتاح، انا بغيت نعاود نشوف جسمي اش كاين فيه، اعاده نظر، اعاده ترتيب الاوراق. نعم. كاين شي اخطاء في البنكرياس. اذا حنا خصنا اولا نقيو جسمنا من بعد العصر، من بعد الفجر ناكلوا ماكله اللي نتقواو بها. نعم. وهنا جسمنا تينادي وحنا اش نقولوا له؟ لا نقي ماشي دابا. استاذ غنتوقفوا عند هذه النقطه هذه اللي هي مهمه، لان الفطور الصباح هو الوجبه الرئيسيه اللي كنبداو بها اليوم ديالنا. مازال غنشوفوا الاشياء الاخرى باش نجاوبوا دائما على جواب علما ان دراسات الا غليتي كاس الماء او 2 أو 3 وشربتيهم في الحين المحموضه ما تتبقاش. حتى اللي عنده التخمه، اللي عنده الاسهال، اللي عنده التخمه في جسمه وعنده الامعاء عيانه، اسهال او امساك، ما شاء الله الماء مغلي تينقي. انا شربته البارح شويه سخون صراحه جوعني من بعد 4 ساعات. والجميل هو انه منشط هرموني، يعني حتى الناس اللي عندهم الضعف الجنسي ياخذوه قبل، فهو تيرفع الحواجز الهرمونيه والحواجز العصبيه، فتيريح وتيخلي الجسم مرتاح. هذا اولا. ثانيا المغلى الشاي، تنغليو شويه الماء مرقه الشاي، اما في فمنا وتنشربوا عليه الماء، واما تنحركوا تنشحروها في الشاي وتنصفيوه وتنشربوا بدون سكر، لان الشاي مغلى الشاي بدون سكر تيحيد الحموضه، ومغلى الشاي بالسكر هو اللي تيبني الحموضه وتزيد في الحموضه وتتعب الامعاء وتتعب البنكرياس وتسبب لنا السكري. عقلوا جوج، الماء مغلي
إترو في النهار حتى 2 إترو، يدير ربع ساعة في الحين ديال المشكل نعاودوا نص ساعة من بعد، وإلا نستعملوا مغلى الشاي. كاين المغلى ديال قشور الرمان عباد الله، مغلى الشيح، مغلى الزعتر، غير حنا تنقلبوا على اللي موجود في الدار. وكثير الناس تيسافروا أسفار ولكن تيوحلوا في أمراض بحال الإسهال، بحال التعفنات، بحال حساسية نظرا للأجواء الغريبة اللي مغيرة عليهم وما تيعرفوش يتصرفوا. ولكن عندنا واحد المادة إلا ما كانتش يمكنناش نكونوا في الحياة اللي هي الماء، ولكن طريقة الاستعمال الناس ما تعرفوش يستعملوها. مثلا كاينين ناس ياخذوا الماء مع الأكل تيديروا مغازات، أو تياخذوا الماء من بعد الأكل تيديروا مشاكل اللي هو انتفاخات البطن مثلا وسوء الهضم. حنا بغينا نعطيكم الماء تنغليوه غلي بحال نطيبوا الشاي وتنشربوه ملي تنوحلوا مثلا في الحالات التالية. أولا تيكون حموضة المعدة، شربوا في الحين كاس الاول نص ساعه، كاس الثاني نص ساعه، كاس الثالث ورابع. هذه الحساسيه الحموضه في المعده استطعنا نضبطوها عن طريق هذا الاسلوب اللي هو متميز. حتى في حاله الاسهال استعجالا بنفس الاسلوب. علاش ما ناخذوش إترو؟ كل نص ساعه ناخذوا إترو 3 إلى 4 مرات في اليوم. عندي سيده زوجها لا طبيب عيطت لي بالليل ممكن 8 ونص ديال الليل وقالت لي استعجالا عندها مشاكل صحيه وعياءات وحساسيه. عطيتها الماء المغلي إترو نص ساعه، لتر ثاني ثم لتر ثالث. الصباح عيطت لي قالت لي السي العلوي الحمد لله مشكل ما بقاش. قلت ما تقولها لي، تقول لها راجلك اللي طبيب يتعلم يعطيها للناس باش يحيدوا من الحساسيه والعياءات، وهكذا يمكننا نتخلصوا من كثير من المشاكل. لقينا هذا الماء المغلي تنعتبروا كل ما عندنا حساسيه، عندنا حموضه، انتفاخات البطن، عندنا مشاكل صحيه معينه، يمكن نستعمل المواد اللي هي منقيه اساسا. والغالب في الامر الماء المغلي منقي واحد. ثانيا انه ما فيش مواد اللي هي مؤثره بحال الاعشاب ولا خضار ولا زيوت ولا عسل، وهكذا تيبقى محايد. ولا النوتراليتي ديالو تيخلي انه ملي تيجوز في الجسم تيجمع الوسخ كله وتيلوحوا بدليل. تشوفوا البول ديالكم من بعد هذه العمليه هذه شرف الله قدر السامعين تيكون موسخ وتيكون خانز في 3 ايام الاولى، ممكن الاسبوع الاول. وهكذا استطعنا في كثير من الحالات ديال الحساسيه الجلديه، حساسيه ديال الربو، حساسيه ديال كثير من الامراض تمكننا عن طريق الماء المغلى ان تغلبوا عليها. عندي ناس في اوروبا حاليا، من سيده في بلجيكا قبل 3 سنوات الفحوص وما عرفوش اش عندها وبقات تشتكي وراجلها ضاق به الحال. على كل حال ملي تصنتوا من لي فيديو الحمد لله نشرنا منا هذا الفيديو اللي خصكم تعتنيوا بها وتنشروا بعضكم البعض، لقينا ان هذا الماء المغلي استطعنا عن طريقه تخلصوا باقل من 3 ايام من خلصنا هذه السيده من هذه العياءات اللي الفحوص الطبيه ما بينات والو، ولكن العياء كاين. خدات الماء المغلي من جهه وزيت الزيتون مع الثوم مرقد من جهه ثانيه، استطعنا على انه نحققوا الانتصار المتميز. ملي تحسوا الاسهال، تحسوا بلي كونستيباسيون، اذا ستا ريغولاتور ديال لو ترانزيت، ملي تحسوا بالحساسيه الجلد، الربو، تحسوا بكل تعفنات الجسم، حتى الحساسيه الحكه ولي زورتيكار، خذوا الماء المغلى اساسا بدايه قبل اي شيء استعجالا. ثم وضعوا قاعده عمل، هو انكم ملي تكون عندكم المده العلاجيه طويله، ممكن 3 اسابيع، ممكن 3 اشهر، ممكن اكثر حسب المشكل الصحي، تعلموا تاخذوا 2 كيسان كبار ديال الماء مغلي قبل الاكل 5 دقائق، ممكن 10 دقائق. الماء المغلي حققت به الشيء اللي عمري ما حققته عن طريق الادويه اللي كورتيزون بالخصوص. كان عنده ضيق التنفس، قال لي الان وليت نخوي صدري من العفن، من الوسخ ومن التعفن، وهكذا وليت حر، جهاز تنفسي متميز، تنتنفس بشكل صحيح. الطبيب قال لي يا عباد الله اشد الماء مغلي وكيف هذا النجاح؟ هنا الناس تلقائيا فرحا بالطبيعي انه تنجحوا. قال لك اولا غير مكلف، ثانيا تنعرفوا شكون هو ونختاروا من الماء اللي بغينا، ناخذوا معدنين، ناخذوا النوعيه اللي بغينا وتنغليوه بالطريقه حتى بحال اللي تنطيبوا الشاي وتنشربوه بالقدر المطلوب. ديما ما ناخذوش على الريق، ناخذوا ديما بعد الافطار بساعتين، وعند الاستعجال هو اللي تيحكم، ناخذوا بالكميه اللي تكلمنا، كاس 2 كيسان كل نص ساعه 3 5 مرات في اليوم، ممكن إترو 3 لتر كل إترو بيناتهم نص ساعه، وهكذا تنحدثوا
العلاج كذلك في طنطا رجل عنده فوق الستينات تم 7 سنوات هذه الشهاده ديالو تيوكل على انه الجهاز الهضمي معفن ومكرفس ادويه ما نجحناش تنخلصوا اموال وفحوص ولكن لا علاج. ملي خدا الماء مغلي اقل من 3 اسابيع قال لي العفن اللي كان في الامعاء مشى وليت حر من العياء تاع الجهاز الهضمي. وهكذا الناس تلقاو راحتهم بشكل صحيح. اذا الماء المغلي حاليا احنا مقتنعين على انه من خلال النجاحات اللي تحققت تخلصنا من كثير من الامراض القبيحه منها السرطانات. اذا تصوروا كيف ممكن انه نتخلصوا من الكوليسترول بطريقه بسيطه، من السكري، من الحساسيه، من ضيق التنفس، تعفنات الجهاز البولي، تعفنات الجهاز التناسلي، تعفنات الجهاز التنفسي، وهكذا يمكننا نحرروا جسمنا من تعب العفان. ثانيا تناخذوا الماء المغلي تناخذوه بصفته منقي وحيد. هذا الماء المغلى ملي تناخذوه ما 11 بالنهار تناخذوش على الريق، تناخذوا زيت الزيتون. الماء المغلى تناخذوه مع 11 لتر ونصف مغلى وتنشربوه من بعد تنشربوه من بعد الماكله بساعتين. اذا تغدينا او فطرنا مع مع 8 تاخذوا مع 11 ونص وتا ساعه ونص عاد بغينا نتغداو وتاخذوا مع 5 د العشيه. اذا تكونوا تغدينا بواحد 3 ساعات 4 ساعات وقبل العشاء قبل اي اكل بعد ساعتين. فالماء المغلي يترونس مع 11 يترونس مع 5 د العشيه. كل الناس اللي خداوه قال لك على انه جسمنا نقى، الاكسجيناسيون كاينه، الحيويه كاينه، والجسم كله استطاع على انه ينشط نشاط.
تيطيب في الفران بلا ما يتحرق مما لا شك فيه، تيدار قويله بتيحيد